معايا اللواء شريف إسماعيل الخبير الاستراتيجي. مساء الخير يا سيادة اللواء. يا مساء النور. أهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. أهلا بيك سيادة اللواء. صحينا النهاردة طبعا كالعادة على حادث إرهابي جديد يمثل طعنة الحقيقة في قلوب كل المصريين. كيف توقفت أمام هذا الحادث؟ هو الأول أنا لازم أقدم تعزية للشعب المصري كله، فأبنائه وأبطاله اللي بيروحوا ضحايا للغدر والخسة والجبن اللي بنتعرض ليه دلوقتي. وأنا عايز أبتدي من أول ما حضرتك انتهيتي إن مصر فعلا دولة مستهدفة، عشان دولة عظيمة وليها دور فاعل في المنطقة، سواء تاريخي أو جغرافي أو شعبي. احنا اللي حامين القضيه الفلسطينيه، احنا العمود الفقري للوطن العربي، احنا اللي انشانا الجامعه العربيه، احنا اللي ساندنا كل الشعوب العربيه في تحرراتها. مصر لها دور تاريخي ودور وطني في المحيط العربي بيخلي الدول الاجنبيه والاسرائيل تقلق من هذا الدور، وبالتالي اصبحنا دوله مستهدفه خلال المرحله الحاليه. ده حقيقي فعلا سيادة اللواء. بالنسبة للحادث بتاع النهارده، هو للأسف الشديد طبعا حادث هيتكرر ومتكرر نتيجة ان هناك عناصر إجرامية متواجدة في سيناء. صحيح ان الحملات الأمنية المتكررة حاليا والسيطرة الأمنية الموجودة على الأرض بتجهد منهم الكثير وبتستطيع ان تقبض على عناصر كتير منهم، ولكن للاسف طبعا احنا قدامنا لسه مواجهه مع الشر كبيره جدا، لان احنا مستهدفين من الخارج، وهذه العناصر تعمل لحساب الخارج. انا اللي عايز اكده ان العناصر اذا كانت كتائب بتعمل لحساب مين بعد اذنك يا سياده اللواء؟ العناصر دي للاسف الشديد هي اعلنت، هي للعلم حضرتك، هي اذا كانت أنصار بيت المقدس أو الجماعة السلفية الجهادية أو الرايات السوداء أو مجلس شورى المجاهدين أو أكناف بيت المقدس، كلهم فكر تكفيري يتبع تنظيم القاعدة. وتنظيم القاعدة حاول ينشأ في منطقة شمال سيناء تنظيم جديد اسمه المرابطون، وهو يشمل كل التنظيمات اللي موجودة في منطقة شمال سيناء مع شمال أفريقيا كاملة. ولكن طبعا كان كل التحركات والاعلانات لهذه العناصر اللي هي واحده في الكل بتؤكد ان هي تتبع التنظيم الدولي، لانها اعلنت مرارا وتكرارا انها مواليه لاسامه بن لادن وتنظيم القاعده، وان امرهم الفعلي هو ايمن الظواهري، وان هم بيعملوا تحت هذا اللواء. وطبعا دي تلاقت مصالحهم مع بعض الفصائل الفلسطينيه المتطرفه ايضا زي الجالات وجيش الاسلام وانصار الاسلام. العناصر دي كلها مرتبطه ببعض، يهمها ان سيناء تبقى ارض مستباحه، باك يارد بالنسبه للعناصر الفلسطينيه للتهريب والتسليح وصناعه الصواريخ الصناعيه والتحرك على الارض بحريه. فيهمهم بالتالي انه هو تكون الارض دي مستباحه والدوله فيها ضعيفه. طبعا بعد خروج نظام الاخوان من الحكم ده اثر بيهم، وكانت صدمه عليهم كبيره جدا، لانهم كانوا يؤملون ان يكون هناك نظريه الاسواف او تبادل الاراضي، وان احنا في الاخر لما نشعر ان احنا غير مسيطرين على هذه المنطقه نستطيع ان نتساهل وتسليمها للفلسطينيين. اذا دي بتحيك او بتورينا الخطه الدوليه اللي بتساهم في ذلك، وده اللي كان مبين لنا ان الامريكان والغرب عامه كله كان غاضب جدا من الثوره ومن الاطاحه بالنظام الفاسد الاخواني الفاشي اللي كان موجود. طيب دول تابعين لتنظيم القاعده يا سياده اللواء، ايه بقى علاقتهم بالاخوان؟ الاخوان هي المدرسه الرئيسيه اللي خرجت كل اللي موجود، كل التنظيمات اللي على الارض، من اول صلاح سريه للتكفير والهجره للتوحيد والجهاد. كل هذه الفرق خرجت من مدرسه الاخوان بمبدا تقسيم الادوار، وان يكون هناك تقسيم للادوار ما بين المعتدل والمتطرف والتكفيري، ولكن في الاخر كلهم بيحكمهم فكر البنا وسيد قطب والنظريات التآمريه. وده كله بيؤكد لك ان هم مرتبطين باجهزه امنيه خارجيه، يعني من صنع الاخوان هم المخابرات الانجليزي،
ومن صنع حماس هي المخابرات الإسرائيلي. فهم يتبعوا دائما لأجهزة أمنية هي التي تتحكم في تحركاتهم وتمدهم بالسلاح وتضع لهم استراتيجية التحرك. قد يكون لا يعلمون بكل التفاصيل، ولكن هم أدوات في تنفيذ مخطط إجرامي دولي ضد مصر. والمقابل إيه؟ إمارة إسلامية، دولة إسلامية، تفتيش. طبعا هي مخططات مختلفة. الغرب بينظر لنا انه عايز يفتت المنطقه العربيه لكيانات اسلاميه سواء سنيه شيعيه او عرقيه، وبالتالي يسمح باستقواء اسرائيل في المنطقه وتبقى هي الدوله الاعظم والاقوى ويضمن مصالحه. الاخوان والتيارات دي بتنظر ان هي امارات اسلاميه الدوله العثمانيه، هم بينظروا دوله الاستاذ الدوله الفارسيه، يعني كل له اطماعه. وبيعتقد انه بالتوحد التكتيكي دلوقتي على الارض ممكن انه يحقق الاستراتيجيه بتاعته في المستقبل. طيب وليه يا سياده اللواء يعني اختاروا ان هم يبداوا في مصر بسينا تحديدا، شمال سينا؟ شمال سينا هي المستهدف الاساسي. يعني احنا لو رجعنا لمخططات اسرائيل لحل القضيه الفلسطينيه في النظريات اللي هي الحلول الغير تقليديه اللي طرحت في مارس 2010، كانت من ضمنها ان سينا لازم تكون المتنفس او الامتداد للدولة الفلسطينية، مقابل ان هم يعطونا طريق للنقب، ومن النقب نقدر ندخل على منطقة الخليج والسعودية. بالاضافة ان هم كانت البوادر ظاهرة ان كان المؤامرة الدولية علينا ان هم لعبوا في دول حوض النيل، وان هم عملوا لنا ازمه الميه، هم اللي فعلوها، هم اللي كانوا وراها، مقابل ان هم عرضوا علينا لو قبلنا بهذا الحل ان هم يحطوا لنا محطه تحليه تدينا 500 مليون متر مكعب ميه في منطقه الشيخ زويد نستعوض بها الخسائر اللي ممكن تنجم علينا من توتر علاقتنا مع دول حوض النيل. طب والسنه اللي حكمها مرسي يا سياده اللواء، عايز اسال حضرتك اثرت ازاي سلبا على الامن القومي المصري؟ هي للاسف الشديد اثرت سلبا بشكل كبير جدا، لان مرسي في عهده افرج عن كل التكفيريين والعناصر الاجراميه اللي كانت موجوده في سيناء. يعني هو افرج عن 850 عنصر من ابناء سيناء اللي هم متهمين في تجاره السلاح ومقاومه السلطات وتجاره المخدرات والاعمال الارهابيه، وكان بيخطط انه يفرجوا عن العناصر اللي فجرت طابة ودهب ونويبع. وللاسف الشديد حتى يكون هذا القرارات دستورية افرج عن 23,000 مسجون اخر لهم نفس الصفات. وبالتالي لما جه حكم الاخوان كان يهمه ان يكون هناك جزيرة امنية يستطيع ان يتحرك فيها التكفيريين والاصوليين والدينيين في هذه المنطقة تمهيدا لاعلان اماره اسلاميه. وبالتالي كانت سيناء تعتبر عنصر جاذب للعناصر التكفيريه من سواء الدول العربيه او من داخل جمهوريه مصر العربيه نفسها. فكان بيدخل فيها عناصر من مناطق مختلفه في المحافظات زي العناصر الليبيه والسودانيه وتونسيه، وكانوا موجودين تحت رعايه الاخوان. والاخوان عشان يمهدوا كده حاولوا يربطوا ما بين هذه العناصر وما بين حماس. فبالتالي خيرت الشاطر انشا شركه اسمها الشركه الفلسطينيه المصريه، وشغل 70 نفق يشتغلوا تبع حكومه في الحماس، وكانوا غير خاضعين لاي سيطره من الدوله طبعا. فكانت المشكله ليست في تهريب بضائع فقط، ولكن دخول وخروج عناصر غير مسيطر عليها وغير معلوم من هي. يعني مصر في عهد مرسي فقدت سيادتها على ارضها. طيب نتيجه هذا العمل الاجرامي اللي عمله في حق مصر نفسها. حضرتك سياده اللواء كنت مستشار الرئيس للامن، عفوا حضرتك كنت مستشار الامن القومي في سيناء، واستقلت في عهد الرئيس مرسي. ايه الاسباب اللي خلت حضرتك تستقيل؟ افندم؟ ايه الاسباب اللي خلت حضرتك تستقيل في عهد الرئيس السابق مرسي؟ انا شعرت ان انا كل ما بنكتب اي تقارير في سياق العمل الاستراتيجي الامني بتصب في خانه الاخوان، والاخوان بتروح لهم صوره من التقارير، فبالتالي هم بيعرفوا ايه اللي تم اكتشافه، وابتدوا يحسنوا اوضاعهم وابتدوا يوقفوا كل الاعمال اللي ممكن تكون مضاده لفكرهم
بما في المنطقة الحرة التجارية الصناعية، بما في عملية التجنيس، بما في الأنفاق، بما في محل عناصر إرهابية وناس تكفيرية إن هي تاخد إفراجات. كل الحاجات دي كانت محل اعتراض من كل الأجهزة الأمنية مش مني فقط. وبالتالي هو كان بيستشعروا إن إحنا في الآخر بنكتب علشان هم يعدلوا من أوضاعهم ويحسنوا من أوضاعهم. وشعرت في الآخر بصراحة باليأس، وشعرت ان انا في الاخر لو استمررت في خدمتي كاني بخون نفسي وضميري ووطني ان انا اتعامل مع هذا النظام العميل. فكان لازم استقيل. مين بقى اللي كان بيسرب هذه المعلومات؟ الرئاسة مثلا ولا مين؟ سيادة اللواء؟ سيادة اللواء شريف اسماعيل معايا ولا لسه ولا لا يا جماعة؟ طيب للأسف الخط اتقطع، ولكن هي معلومات وكلام خطير الحقيقة قاله لنا اللواء شريف إسماعيل. الحقيقة كلام خطير جدا، حتى اتكلم عن تسريبات لأمور تضر بالأمن القومي في عهد الرئيس المعزول محمد مرسي. كلام كتير خطير الحقيقة سمعناه منه. طيب هنحاول ان احنا نرجع معاه تاني علشان نعرف منه تفاصيل اخرى كثيره، لان اعتقد ان لسه في كلام مهم وشهاده مهمه ومؤثره ممكن ان احنا نسمعها من اللواء شريف اسماعيل. نحاول برضو ان احنا نتصل بيه مره تانيه. ترى